السلام عليكم، مرحبا بديالي. نتمنى تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير وما خاصكم حتى خير ان شاء الله. ونبداو بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم امين يا رب العالمين. المهم نبداو معكم هاد البيتزا ان شاء الله تجي رائعة ولذيذه بزاف، بطريقة سهلة بسيطة ومقادير بساط، كتجي لذيذة وزوينه ورائعة. الثمن ما كتجيش غالية، يعني شوفوا ديك الطاوه ديال الفران كبيرة بزاف، يعني الثمن ديالها ما كتجيش طالعه بزاف وكتجي لذيذة بزاف واعرة خطيرة في المذاق. وندور المقادير. هنايا عندي شوية المطيشه، عندي شوية الزعتر وواحد الثومه، شوية الربيع، بصله. غادي ندير هادشي ندير فيه الماء، نديرو فوق البوطه يطيب. ملي يطيب غنطحنو في مولينيكس وغادي نصفيه بهاد الطريقة. من بعد عندي هنايا الكفتة ديال الدجاج، غنقليها مزيان مع شوية الزعتر، شوية الثومه ما كبنا صافي. درت معاها، ما بغيتش نكثر لها العطريه بزاف، درت معاها الزعتر لان غيحل المذاق. المهم الزعتر والثومه زوينين. هنايا صفيت هذيك، صفيتها زدت معاها ضامة البنه، غنزيد معاها واحد الطريف اخر ضامة ديال البنه، وغادي نزيد معاها شوية زيت الزيتون. وغادي نديرها فوق البوطه ان شاء الله. مرحبا ديالي، ما تنساونيش من like ومن abonner، الله يسهل امركم. abonner abonner، الله يسهل عليكم وما كتمناو يا ربي. وفضلا وليس امرا. غنزيد واحد المعلقة ديال السنيده باش نهرسو ديك الحموضة. المهم ها هي طابت، يعني درت مع الزيت وقليتها مزيان تنشفت من الماء. عندي هنا الفرماج، عندي الكفتة هي، عندي جوج ديال الفلفل، وحده حمراء وحده خضراء، الزيتون، شوية الزعتر. المهم ندير دابا العجينة. عندي هنايا في العجينة عندي، المهم انايا درت ما نقولي زلافه ديال الدقيق مخلطه ما بين الفورص والدقيق الناعم، يعني spécial، زلافه كبيرة شوية. ها زلافه ديال اللي كنشربو بها الصوبه عادية، ماشي شي زلافه كبيرة ولا شي، يعني مثلا نقولوا رابعه مخلطه ما بين الفورص والدقيق القمح. هنايا درت شوية الخميره، شوية الحار، شوية الزعتر، شوية الزيتون والخميره وصافي. غادي شوية الماء دافي وغادي نعجنها. هذا شوية الحار، ضامه البنه، الخميره، زيت الزيتون، الزعتر، وغادي نعجنها مزيان. المهم انا درت معها جوج ديال الفرماجات، راه ما شاركتهمش معكم. فرماجات عادي ديال الخبز اللي كنديرو مع الخبز عادي، دوك مثلثين، جوج ديال الفرماجات. بعد ما ديروا الحليب درت فرماج، يمكن لكم ديروا حتى اكثر. فرماج ديال الخبز اللي كندهنوا به الخبز. المهم هذه الشو يعني عجنتها مزيان، جمعتها. غادي ندهنها دابا بشوية الزيت وغادي نديرها في سطح الميكه وغادي نخليها تخمر. المهم طلق شي شوية تخمر، يعني طلق ليا نقرصها وعاد نخليها تخمر. نخشيها في الميكه باش تطلق مزيان وترتاح. المهم بعد ما ارتاحت ليا ديك العجينة درت شوية الزيت وقرصتها في الطاوه ديال هذيك الطاوه فاش عجنتها ديال الفران. الطاوه راه كلشي كيعرف، يعني كاين ديال الفران ديال الضو. تكون مدورة. وغادي نغطيها وغنخليها تخمر، نغطيها ونخليها تخمر. وتتسالي قولي لي سالي. غطيتها ومشيت للمدرسة، جبت بنتي ورجعت لقيتها خمرات. دابا غادي نشدو نتقلو كلها بهاد الطريقة هادي. جات النتيجة العجينة جات لذيذة بزاف حتى هي. ومهم درنا السلطة، درنا فيها الزعتر، شوية الحار، يعني نسمناها حتى هي. المهم درتها في الفران، حمرتها شوية يعني نشفات. دابا غادي ندير داك لاصوص ديالنا اللي وجدنا. لاصوص كيجيو ديك الطريقة زوينة بحال ديال بحال القهاوي وداكشي، حيت انا اصلا ديك الطريقة باش كنصايبو يعني خليتها من القهوة، مطعم ديال الماكلة ما كيصايبوها بهاديك الطريقة، كيجمعوا كلشي وكيطيبوها وكيطحنوها صافي، كيصفيوها وكيديروا ليها شوية زيت ويديروا مع العطريه ويديروها فوق سميتو تنشف، تقلى كتقلى مزيان وكتولي زوينة. غير هما كيديروا فيها الخرقوم، انا درت ضامه الزعفران و جات صفرا، ما كيديروا غير التحميره. المهم كندوروا على البيتزا كلها. ما تنسونيش الحباب ديالي من like ومن abonner، الله يسهل امركم وفضلا وليس امرا. دابا غندير شوية الفرماج هو الاول، المهم هكا كتفرحوا الوليدات ديالكم. المهم انا شحال هادي طالبه ليا بنتي باش نصيبها ليها، وانا كنت كل نهار كناخذ شوية، كل نهار كناخذ حاجة. حتى جمعت كلشي وعاد صيبتها. انا كنمشي نتقدى، تشط ليا درهم نجيبها زعتر نحطو في الدار اولا مثلا. المهم مثلا ناخذ شوية دقيق نحطو في الدار، فهمتوا بحال هكا، من الناس اللي ماشي في استطاعتهم. اللي باش تاخدي كلشي في مرة واحدة راه كتجي غالية، تطلع شوية غالية. اكثر اللي عنده الوليدات بزاف كيخصو، يعني كيخصو بزاف. المهم بعد ما درنا الفرماج درنا فوق منها الكفتة، ودابا كندير ديك المطيشه اللي شديتها قطعتها دواور، قليتها شي شوية درت منها شي مليحة صافي، وكنديرها هكا من فوق. يمكن لكم ديروا حتى البصله مقطعه، انا ما درتهاش، خفت نديرها وما تخسر ليا، ما تبغيش ليا بنتي، داكشي ما درتهاش. دابا كندير عندي الفرماج وندخل الفران سخون، غادي يذوب شوية الفرماج وغنخرجو لان كلشي طايب. المهم غندخلها وغادي نرجع. المهم هي بعد ما تحمر داك الفرماج، دابا شدت الزيتون قطعته هكا، ما لقيتش داك الزيتون هذاك كنقدم من عنده، ما لقيتش عنده الزيتون داك اللي مقطع، جبتو عادي وقطعته، كنقطعو راسي، كنحيد ليه العظام وكنقطعو راسي. قطعته ما لقيتش داك اللي مقطع. بنتي راه معايا كتصور فيها فرحانة، ما قداها فرحه. تعرفوا الدراري كيحماقوا على البيتزا، ماشي غير الدراري حتى حنا، كتجي لذيذة وزوينه بزاف، رائعة، ما تشبعوش منها زعما في المذاق ديالها. المهم كل قنيت كنحط فيه واحد شوية طريف كيعطي المنظر المهم كل طريف كيجي فيه شوية. مشدودة تريكو تشد. شنو؟ تريكو تشد. وما تخسريش لي الفيديو انت. صافي دابا هذا هو الشكل النهائي ديالها، ما غاديش ندخلها مازال الفران. صافي دابا غندير شوية الزعتر حتى هو نديرو من الفوق، ضروري. البيتزا كتحماق على زيت الزيتون والزعتر، البيتزا راه هي زيت الزيتون والزعتر. ها هو الشكل النهائي ديالها كيفاش كتجي واعرة. شنو العجينة راه ما كنخليهاش قاصحة، راه كنرخف شوية، كتجي راه مرخوفه ماشي كنقصحها زعما. ايوا هذا هو الشكل النهائي ديالها. نتمنى يعجبكم هذا الشيء، ولا عجبكم ديروا لي abonner، ديروا لي like، بارطاجيو مع الحباب ديالكم، وشكرا لكم بزاف. وعلى الفيديو لاحق كنشكر الناس كاع.